السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد وقصه جديده. بلا ما نطول عليكم يلا نبداو في القصه. سميتي احلام، 4 سنين هذه باش مزوجه براجلي. علاقتنا كان كيضرب بها المثال، كان كيموت عليا وعملته ليا بحال الماء القليل. بديت معاه من تحت الصفر، انا اللي كنخلص عليه فاش كنخرجوا، لان والديا موظفين بجوج، كانوا دايرين ليا مصروف ديال الاسبوع. المهم نهار توظف داز 6 شهور جا لدارنا تخطبنا. انا كان مازال لي عام باش نتخرج. داز العام خديت الدبلوم ديالي، درنا العرس، هو تدرج في العمل ديالو مسك عليه الله. داز العام الاول ديال الزواج بحال شي حلم. من بعد توظفت في القطاع البنكي. الحمد لله نهار توظفت قالت لي الوالده الله يطول في عمرها، شوفي يا بنتي تهلاي في راجلك وفي دارك وفي وليداتك، نوي الخير في زواجك، ولكن يا بنتي ديري سريرتك تحت منك، وراجلك عمرو يعرف شنو عندك. درت بكلام ميمتي، درت حساب في البنك كل شهر وشحال كنحط فيه. دوزت 11 عام في حب وسعاده، رزقنا الله 2 وليدات. دخلنا في العام 12 د الزواج، السيد بدا يتبدل في كل شيء، لا في المصروف لا التعامل ديالو معايا لا مع الدراري. عرفت بان شي حاجه كاينه او شي وحده في حياته. ايوا ملي شفت هكا بديت كنشك. واحد النهار قررت نتبعه، نشوف شنو كيدير، واش كاينه شي حاجه ولا غير ظلمته. وفعلا تبعته، شفتو بعينيا معاها، شفتهم بجوج عايشين الحياه ما كاينينش في هذا العالم كاع. الضحك والتعناق والهضره ومهمش لا ما يتقال. صعيب المرأة تشوف راجلها في هذا الموقف الصراحه، ما نبغيها لحتى شي وحده. بكيت وندبت، فكرت نهار كان مكحط ما كان عنده حتى شي ريال، كنت انا اللي هزاه من كل شيء. اول حاجه فكرت في ولادي، كنت غادي ندير ليه الشوهه، ولكن سولت راسي انا شوهته ومن بعد. المهم تحملت السفود اللي ترشق لي في قلبي. دخلت لداري كنبكي. كانت عندي واحد المساعده كتجي في الصباح وتمشي في العشيه، كانت بمثابه فرد من العائله. المهم كنت كنحترمها بزاف وحتى هي كانت كتبغيني. المهم كنعاملها بحال الوالده وكتعاملني بحال بنتها. هاد المراه كانت معنا في دار الوالدين قبل ما نتزوج. شافتني في هذيك الحاله قالت لي مالك؟ قلت ليها غير مع مول الدار. هي عاشت معايا التحول في علاقتنا. قالت لي وياك تفرطي في دارك، قالت لي وياك تفرطي في دارك وفي راجلك، الا فرطتي فيهم راك فرطتي في وليداتك. المهم نصحاتني وحاولت تهدني وهضرت معايا صراحه. دخلت لبيتي وانا كنفكر اش غادي ندير يا ربي في هاد المصيبه. ايوا يا البنات فكرت مزيان وانا كنتقطع، حلفت ما نخليه ليها. المهم كان خويا يوسف في عمره 26 سنه، كان بيناتنا واحد التفاهم عجيب. صافي قلت هو اللي غادي يعاونني فيه. في نصاصات الليل الراجل جاي داخل فرحان ومسوق ليا، وانا عيني حمرين ومنفوخين. ما سولني مالي ما والو. انا من جهتي كمتها في قلبي وما قلت له والو، كمتها في قلبي حتى للصباح. الغد ليه اتصلت بخويا وفي راسي خطه المحقق كونان وما يطيحش عليها. تلقيت لخويا الحبيب، عاودت ليه كل شيء، عاودت ليه الخطه من الاول حتى الاخر. قلت ليه يشوف ليا شي صاحبه ديال قلبه يكون عزيز عليه، يطيح معاه في العافيه الا احتاجو، ويكون بوغوس. يومين وجا عندي الخدمه ومعه واحد صاحبه طويل ومقلضم زوين وقافز. المهم ما نقولش لكم، عاودت لي على الخطه وعلى علاقتي براجلي والمشكل اللي عندي معاه. طلبت منه يتقرب من الصحيبه ديال راجلي، او بالاخص عشيقه راجلي. السيد وافق. كريت ليه طوموبيل واعره ودرت معاه 500 درهم مصروف في كل يوم، يخسرها او ما يخسرهاش ماشي شغلي. وفاش يسالي الفيلم ديك الساعه نكمل ليه الخلاص. السيد فرح. الغد ليه بدات الخطه. ايوا داكشي اللي دار، تبعهم وعرف كل شيء عليهم، عرف حتى ديك البرهوشه. صدقت البرهوشه مطلقه من بعد 6 شهور ديال الزواج. كانت دوزات ستاج فين خدام راجلي مده شهر. المهم تبعها وجابها في الشبكه. النهار الرابع في الدرب عندهم قال لي راك عجبتيني، شفتك فاش حطك باباك على راجلي زعما. قلت لكم السيد قافز. نقزات هي قالت لي لا راه هذاك خدام معايا ونيت راه بحال الوالد. البرهوشه بلعت الطعم، ولا كيشوفها كل يوم بطبيعه الحال، مبقاش عندها الوقت راجلي عاد ما زاد شعر وانا كنفرح. صاحب خويا مع مهلي فيها وديما معاها. قالت لي وليت نبغيك،
دازت 24 يوم، قلت ليه علمها راه غادي تجي تخطبها. داكشي اللي كان. السيده فرحات بصح، قال ليها غادي يجيب خالته وبنتها حيت الابوين ديالو ميتين. ايوا وقال لها حتى هي بلا ما تكثر الناس حتى العرس وتعرض على من ما بغات. البرهوش عجبها الحال فسمعت هكا، قالت صافي طيحت السيد وعجبته. ايوا وسدات على راجلي، كان غادي يتصدى. واختكم فرحات حسيت بواحد الراحه اللي ما تصورش. عيطت لميزه المساعده ديالنا وبنتها، عندها 40 عام، قلت ليها باش تمشي تخطب لصاحب خويا حيتاش امو ميته. وافقت. فركستهم مزيان، شريت الورد شريت الخاتم، المهم داكشي كله اللي غادي يحتاجه في الخطبه، تفصيلات الحوايج كلشي باش نحمر وجه ميزه وحتى هو وهي تفرح مزيان. وما نقولش لكم ميزه مرا متبده ودات وجابت في الايام، هضرتها موزونه. فاش مامات البنت قالت ليها بنتنا راها مطلقه، قالت ليها الرسول خير الامه خداها مطلقه. ايوا دوزو كلشي هو هذاك، دازت الخطبه وداز كلشي مزيان. ايوا التصاور ديال الخطبه وصلوا لراجلي، عاد مازال جهل. من بعد اسبوع قلت لصاحب خويا يمشي لعندهم ويجلس معاهم عمها وباش يحاول يبعدها منه. قال لي انت كذبتي عليا، كنتي مصاحبه مع راجل مزوج وبولادو. وهضره كثيره. المهم عاود لي هذاك الشيء كله اللي عارف على راجلي وهي. دار راسو تقلق وتعصب منها، قال لها انا عجبتيني وجيتك نيشان وبغيتك الحلال وانتي هكا كتجازيني وكذبتي عليا. ايوا السيده عيات هي وامها باش يطلبوا فيه ويزاوقوا، والو صافي السيد خرج من عندهم وهو معصب، وكانت اخر مره يشوفوه. امي الزفه سولاتني امتى العرس، قلت لها ما تفاهموش، الله يسمح ليا منها. ايوا راجلي تبدل، ولا دايها غير في خدمته دارو ولادو، ما بقيتش كنحن فيه كاع، غرقته كريدي يسالي كريدي يدخل في الاخر. وبيني وبينكم هادشي اللي يستاهل، غزيت فيه. ايوا صاحب خويا دابا مزوج وعنده وليد، مره كيقول لخويا واش كاين شي بريكول، وبريكول هو نيت. ايوا يا البنات دقتي هزاها في قلبي، عمرني نسمح ليه وعمرني نقول ليه شنو درت ليه. الا عاودها حتى انا نعاود نفس السيناريو. ايوا شريت راجلي بالفلوس نكبر ولادي فيه، ودابا انا عايشه بخير وعلى خير مع راجلي. كنتمنى ما نكونش ظلمت البرهوشه. كانت هذه هي قصتي، وإلا عجبتكم ديروا لايك وكومونتير الفيديو. السلام عليكم.